أهلا بيكم في الحلقة الثامنة من برنامج التعافي من الصدمة. النهاردة هنجمع كل اللي اتكلمنا عنه في الحلقات اللي فاتت، وهنزود حاجة بسيطة جدا علشان نفهم الصورة كاملة ونفهم ايه اللي بيحصل. واحنا طبعا بناخد كل حاجة لوحدها وبعد كده بنجمع كمراجعة للمحاضرات. فخليني أسألك سؤال أو أسألك سؤال: هل انتوا عارفين ازاي الرسالة بتوصل من عينك لدماغك؟ إحنا شبهنا حاجة زي كده في الحلقات اللي فاتت. يعني انت مثلا شفتي حاجة دلوقتي في جزء من الثانية، دماغك عرف ده ايه، جسمك بدأ يتحرك، ده كله بيحصل أسرع من إنك تفكري حتى بالكلام. احنا دلوقتي السر في حاجة بسيطة جدا اسمها الخلايا العصبية. الخلايا العصبية دي زي بالظبط أسلاك الكهرباء الصغيرة في دماغك وجسمك. كل خلية عصبية عندها جسم في النص، تفرعات كمان بتستقبل الرسائل من خلايا تانية، وديل طويل جدا ده بنسميه المحور بيبعت الرسالة للخلية اللي بعدها. فالرسالة جوه الخلية نفسها بتمشي على شكل دفعة كهربائية سريع جدا. فلو تخيلي معايا مثلا شبكة مواصلات في مدينة كبيرة جدا، فالطرق هي السيالات الكهربائية، العربيات هي الرسايل، المحطات اللي انت بتبدلي فيها هي الفجوات ما بين الخلايا، والمحصل اللي بياخد التذكرة ويجي يسلمها هو الناقل العصبي. يعني الرسالة بتمشي جوه الخلية بالكهرباء، لكن لما توصل لنهاية الخلية لازم تعدي الخلية تانية. مفيش سلك مباشر ما بينهم، وفي فجوة صغيرة جدا. في الفجوة دي الخلية الأولى بتفرز مادة كيميائية اسمها الناقل العصبي. المادة دي تعدي جوه الفجوة وتوصل للخلية اللي بعدها وتفضل تكمل الرسالة. زي مثلا شخص تلاقيه بيبعت ورقة مهمة جدا من شباك لشباك تاني. فالرسالة الأساسية إن جسمك وعقلك متصممين إنهم ينقلوا المعلومات بسرعة رهيبة جدا علشان يقدروا يحافظوا عليك. مفيش وقت بقى يقعدوا يعملوا اجتماع تفكير وقت الخطر ويقعدوا مش عارف ايه، لا احنا قلنا الأولوية للنجاة. فخلينا نفهم حاجة بسيطة جدا. في دماغك في طريقتين أو طريقين للتعامل مع المعلومات. عندنا طريق سريع وطريق بطيء شوية. الطريق السريع ده اللي بيمشي من غير تفكير، ده اللي بيمشي من خلال الحواس الأول، وبعد كده يبعت الإشارة للثالاموس، والإشارة بتاعة الثالاموس تبعتها على طول للأميجدala. يبقى الحواس، الثالاموس، الأميجدala. يعني إيه؟ يعني عينك دلوقتي مثلا شافت حاجة أو ودنك سمعت حاجة، فالإشارة دلوقتي راحت للثالاموس اللي احنا قلنا هي محطة القطار المركزية. الثالاموس بعدها أخدت الإشارة دي بعتتها على طول للأميجدala اللي هي كاشف الخطر. فالأميجدala تحلل بسرعة جدا ده خطر، طب أجري أو أتجمد أو أحارب، اللي هي fight or flight or freeze. فمفيش مشاركة خالص دلوقتي من القشرة الأمامية اللي هي جزء التفكير في المرحلة دي. ليه؟ لأن هو لو في خطر حقيقي كل ثانية بتفرق حرفيا، مفيش وقت للتفكير المنطقي أصلا. الطريق التاني معانا هو الطريق البطيء. الطريق احنا سميناه بطيء علشان بياخد وقت للتفكير شوية. ده الطريق اللي بيمشي بقى هكذا نفس السيناريو، بس القشرة المخية أو القشرة الأمامية في النص. يعني الحواس، بعد كده الثالاموس، بعد كده القشرة الأمامية، وبعد كده الأميجدala. يبقى القشرة الأمامية قبل ما تروح للأميجدala. يعني نفس الإشارة راحت للثالاموس، ولكن هنا بتروح كمان للقشرة الأمامية اللي هي المدير التنفيذي الأول. والقشرة الأمامية تشوف بقى ايه اللي حصل بالظبط، هل ده فعلا خطر ولا لا. بعد ما تقعد تقيم، يا اما تهدي الاميجدلا لو هو مش خطر، يا اما توافقها ان في خطر وتسيبها هي تتصرف. الطريق ده ابطأ شويه ولكنه ادق. حلو كده، اتمنى تكونوا فاهمين لحد كده. طيب، تخيلي كده انك في بنايه كبيره جدا وفجأة سمعتي صوت صفارة انذار. الطريق السريع زي انك تدوسي على زرار طوارئ، بيسموها ايه، المصعد او الاسانسير. فتلاقي الابواب تقفل والاسانسير ينزل. مفيش وقت انك تسالي هو ده حقيقي اصلا ولا ده حريق حقيقي ولا مجرد تدريب. الطريق البطيء بقى زي انك تكلمي الموظف اللي تحت تسالي هو في ايه، في حاجه، في خطر، في اي حاجه، طب فهمني الوضع، وبعد كده تقرري انت هتتصرفي ازاي. في الوضع الطبيعي جدا الطريقين، الطريق السريع والطريق البطيء، هتلاقيهم شغالين مع بعض جدا. يعني في مواقف محتاجه سرعه، اللي هو زي عربيه جايه عليكي في الشارع هتخبطك، مفيش اوبشن اصلا انك تدي قرار للتفكير. وفي مواقف تانية محتاجة شوية تفكير، زي مثلا إنك بتاخدي قرارات في الشغل، هتسيبي الشغل ولا تخليكي ولا تمشي ولا تستقيلي.
فالقشرة الأمامية هي زي المشرف اللي يقولك المرة دي نستخدم الطريق السريع والمرة التانية نستخدم الطريق البطيء. ولكن في الصدمة الطريق السريع دايما هو واخد زمام الأمور، يفضل ماسك إن هو يقود الدنيا من غير ما يدي فرصة للطريق البطيء إن هو يتدخل. فعايزاكي تتخيلي معايا كده مش عايزاكي تفتكري صدمتك الحقيقية، خلينا نتخيل موقف عام جدا علشان ايه ما يحصلكيش تريجر. صوت مثلا، حصلت خبطة جامدة جدا جدا في الشارع. انا هوصف لك بالراحة واحدة واحدة كده ايه اللي بيحصل في دماغك خطوة خطوة. دلوقتي حصل حدث صادم دلوقتي، اللي هو فجأة في صوت عالي، لمسة مفاجأة، نظرة مخيفة، اي حاجة غير متوقعة حصلت. ماشي. في الثانية الأولى الحواس بتلقط بقى، اللي هو انت عينك شافت الوضع، ودنك سمعت، وجلدك حس بالموضوع، ولكن مفيش لسه كلام في دماغك، هو مجرد إحساس خام لسه مش موجود. يعني مفيش أي حاجة حصلت. تمام. في الثانية التانية الثالاموس يعني إيه يبعت إشارة للأميجدلا اللي هي الطريق السريع. فالثالاموس دي احنا قلنا ان هي محطة القطر، فبتاخد الإشارة ويبعت على طول للأميجدلا في حاجة حصلت، احتمال ايه في خطر. فالثالاموس هنا مش بيبعت او مش بيسأل اصلا القشرة الامامية في المرحلة دي. ليه؟ لان احنا قلنا النجاة والسرعة هي اهم هنا دلوقتي. في الثانية الثالثة بقى الاميجدلا تفضل تقول لك خطر خطر خطر، فالاميجدلا من غير ما تستأذن القشرة الامامية تديك انذار خطر، اجري او اتجمدي او حاربي. بعد كده في الثواني اللي بعد كده الجسم بيبدأ يستجيب. الهايبوثالاموس اللي هو منظم الهرمونات، وده هناخده المرة الجاية إن شاء الله، فيبدأ يتدخل ويبعت أوامر للجسم، هرمون الطوارئ، فيقوم فارز أدرينالين. وبعد كده علشان الدم يوصل للعضلات ففي تسارع ضربات قلب، ويقوم شادد لك العضلات علشان يستعد للحركة لو انت هتهربي. بعد كده تنفس سريع ويحصل لك ضيق تنفس. تمام. جسمك كده دخل في وضع القتال او الهروب او التجمع. في الثانيه اللي بعد كده بقى القشره الاماميه تحاول تلحق، تحاول انها تتكلم. فهي بدات تفهم ان في حاجه حصلت، فبتحاول تسال بقى ايه اللي حصل، طب ده خطر فعلا، طب اتصرف ازاي. ولكن في مواقف الصدمه بتكون القشره الاماميه وصلت متاخر، هو اوريدي الجسم اصلا اخد وضع، يعني رد الفعل اوريدي طلع، فما فيش اوبشن ان احنا نقعد نفكر. فالرساله الاساسيه هنا ان رد فعلك اللحظي هو ما كانش قرار واعي، هي كانت استجابه عصبيه اوتوماتيكيه، يعني مفيش اوبشن للتفكير. فدماغك وجسمك كانوا بيحاولوا ان هم يحموكي قبل حتى ما جزء التفكير يلحق يتكلم. ماشي. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ عايزين نربط ده كله بالاجزاء اللي احنا اتكلمنا عليها في الحلقات اللي فاتت. احنا قلنا ان الاميجدلا هي اللي مسيطره دلوقتي، هتفضل شغاله كأن حياتك على طول مهدده، حتى لو الموقف فعلا ما كانش خطر حقيقي، لان هي مش بتعرف تفرق في اللحظه دي. القشره الاماميه هتكون مخنوقه جدا ومتاخره وتحت ضغط الخطر، التفكير المنطقي، الكلام المترتب، اتخاذ القرارات كلها اتلخبطت. عشان كده ساعات انت ما بتبقيش عارفه تتكلمي او تقولي حاجه، وفي الاخر تندمي بعدين انك ما اتكلمتيش او ما عملتيش اي وضع او حركه او صرختي او كل ده. فالهايبوكامبس بقى اللي هو احنا قلنا امين المكتبه بيحاول يسجل كل اللي بيحصل ده، ولكن وسط الفوضى ووسط الادرينالين والكورتيزول المفروز بشكل كبير جدا، الذكرى، الحدث الصادم دي بتتسجل بشكل مشوش أو متقطع. علشان كده الذكريات الصادمة تلاقيها عندك مش بتيجي على شكل قصة كاملة، لا هي ممكن تيجي على شكل حاجات متبعترة، صور، أصوات، أحاسيس، كل ده متقطع. لحد هنا أتمنى إن هو يكون واضح. طيب بعد الحدث بقى عندك طريقين، لو لقيتي أمان ولو لقيتي دعم ولو لقيتي مساحة إن هي تفهمك وتعبري عن اللي حصلك، الدماغ هنا هيقدر يعيد معالجة اللي حصل. فالقشرة الأمامية تقدر تشارك إيه اللي حصل وفين وإمتى. فالهايبوكامبس يرتب الحاجات دي أو يرتب الذكرى دي ويحطها في ملف في الماضي. فالنتيجة ذكرى مؤلمة ولكن قابلة للفهم، يعني قابلة إنك تحكيها على شكل قصة كاملة. الطريق التاني لو ما فيش أمان وما كانش فيه دعم والصدمات على طول بتتكرر، المعالجة هنا هتتعطل، والأميجدلا هتفضل في حالة استنفار دايم، والهايبوكامبس هيحتفظ بالذكريات ولكن ذكريات متقطعة مش على شكل صدمة. فممكن تظهر لك أعراض شبيهة بالبي اس دي، اللي هي التجنب واليقظة وكمان الفلاش باك والكوابيس. حلو.
دماغك بقى ما خزنش اللي حصل كحكاية وكقصة، لأ هو خزنه كإنذار مستمر. علشان كده بترجع الذكرى على شكل إحساس أو فلاش باك مش قصة واحدة. تمام؟ تمام. طيب يا حبيبي، أنا بعد ما فهمت كل ده عايزين نعمل تمرين. هنعمل تمرين بسيط جدا، ولكن لو حاسة إن موضوع الصدمة هيكون حساس جدا عليكي دلوقتي، خليكي على مستوى عام أو تتخيلي حاجة، مش لازم تفتكري موقف حقيقي حصل. تمام؟ أول خطوة، هتقعدي في مكان مريح. تمام؟ وتسألي نفسك، أنا فين دلوقتي؟ يعني أنا في الأوضة، تمام، أو في مكتب الشغل، أو في استوديو، أيا كان بقى المكان اللي انت فيه دلوقتي. وإحنا في سنة كام؟ احنا دلوقتي في 2026. أنا عايزاكي تسألي وتجاوبي. تمام؟ ومين حواليا؟ طب نسأل الأسئلة دي عشان نفعل القشرة الأمامية شوية، ونحاول نرجع للحاضر، ما نرجعش أو ما نكونش في الماضي. الخطوة اللي بعد كده عايزاكي تختاري موقف بسيط، هتتخيلي موقف عام حسيتي فيه بخوف مفاجئ، مش لازم صدمة. يعني مثلا خبطة الباب، حتى على صوته فجأة، أي أوبشن حصل لك فجأة، بس يكون موقف بسيط مش حدث صدمة. مش محتاجة إنك تدخلي في تفاصيل الصدمة الحقيقية. تمام؟ بعد كده هتتخيلي ايه اللي حصل في دماغك. يعني مش عايزين ندخل في تفاصيل اللي حصل، لا، احنا عايزين نتخيل ايه اللي حصل في دماغك. تمام؟ يعني مثلا نفس عميق كده، يلا. تخيلي معايا ان احنا قلنا اول حاجة الحواس التقطت الحاجة اللي حصلت فجأة، عينك شافت او ودنك سمعت، فالإشارة راحت للثالاموس وبعد كده للأميجدلا. فالأميجدلا فضلت تقول خطر خطر، جسمك بدأ يحس بنفس سريع، قلبك بدأ يدق بسرعة جدا، زيادة ضربات قلب، عضلاتك اتشدت. بعد شوية القشرة الأمامية بدأت تسأل ايه اللي حصل. يمكن ما كانش عندها وقت، يمكن اتلخبطت، يمكن انتي معرفتيش تعبري بالكلام. حلو. الهدف من التمرين أو الحتة دي إنك تشوفي الصورة كلها كمخطط دماغ. مش عايزين نعمل إعادة عيش للمشهد، لأ. أنا هتشيلي عن نفسك كده جزء من اللوم. يعني إن اللي حصل في دماغي ده ليه منطق عصبي أنا ماليش دعوة بيه. يعني هو الوضع كله إن جسمي استجاب قبل ما عقلي يلحق يتصرف. بعد كده عايزاكي تبصي حواليكي تاني، وتسمي 3 حاجات انت شايفاها، حاجتين سمعاهم، وإحساس واحد في جسمك. وتفضلي تقولي لنفسك كلمات دعم، اللي هو رد فعلي وقتها كان محاولة للحماية أو يحموني، حتى لو مش عاجبني دلوقتي، أو أنا بتعلم أفهم اللي حصل لي. تمام؟ علشان ما نفضلش نلوم نفسنا. حلو كده؟ طيب نلخص اللي احنا قلناه بسرعة. يبقى رد الفعل وقت الصدمة بيبقى اوتوماتيك وسريع، كانش عندك وقت تعملي اي حاجة ولا اجتماع طوارئ مع القشرة الامامية. جسمك ودماغك فضلوا يصمموا الطريق السريع علشان يحموكي، مش علشان يعني ايه ترجعي تعيشي اللي حصل تاني. المشكلة مش في وجود الطريق السريع، مشكلة لما يفضل هو اللي شغال طول الوقت حتى بعد ما الخطر الحقيقي خلص. العلاج النفسي طبعا وفعل البادي سكان وفكرة انك تكوني واعية بجسمك ومشاعرك بيساعدوكي ان انت تقوي القشرة الأمامية تاني، أو الطريق البطيء اللي هو طريق التفكير، ونهدي الطريق السريع لما ما يكونش مطلوب ان هو يطلع. تمام؟ فعايزاكي تعملي النهارده، هتختاري موقف بسيط جدا مش صدمة، بس الموقف ده حسيتي فيه برد فعل قوي جدا، وعايزاكي تكتبي ايه اللي انت شفتيه او سمعتيه، ايه اللي حواسك لقطته، وجسمك وقتها حس بايه، وكمان ايه الفكرة اللي جاتلك بعد شوية. وتسألي نفسك هل اللي حصل ده كان اكتر من اللازم ولا لا؟ لو عقلي لحق اسرع كان ممكن اتصرف ازاي؟ اهم حاجة من غير لوم، من غير جلد ذات. انت مش ضعيفة على انك اتكمتي، مش غبية لانك معرفتيش تتكلمي، انت بس كل اللي حصل ده كان رد فعل
دماغك كان بيحاول ان هو ينقذك يعني باقصى سرعه ممكن. تمام. مع الوقت لما تفهمي اكتر، مع الدعم كمان، حتى لو انت مش لاقيه دعم حواليكي فتدعمي نفسك، الطريق البطيء هيقدر ان هو يرجع يشتغل تاني. طبعا انت مش لوحدك في الرحله دي، انا جنبك، وكل الناس اللي بتسمعنا دلوقتي جنبك. عايزاكوا تاخدوا بالكم من نفسكم. وبس كده، دي كانت حلقة النهاردة. كانت بسيطة جدا علشان بس نراجع على اللي فات، بحيث انك تفهمي وتعرفي تلقطي. وكمان انتوا لو من علم نفس تفهموا الدنيا ماشية ازاي، وتفهموا الصدمات علشان تعرفوا انتوا بتعالجوا ايه وبتعالجوا ازاي، وتعرفوا تعملوا تثقيف نفسي للعميل. فأتمنى تكونوا استفدتوا، ولو استفدتوا اكتبوا لي في الكومنت. واشوفكم على خير الاسبوع الجاي.